يا وينكم؟ هاي بسم الله، بربي يفسروا لي شنو هي كلمة clash هذه؟ clash بودان غبي ولا clash فلان وفلتان؟ معناها حتى صنع الزبي. تحب تعمل buzz بالسيف توا، تلاهي بزبي، معناتها ما انا ما يهمنيش، انا ما نتقلقش. ورحمة بابا ما صورت حتى فرنك لا من اليوتيوب. وزبي اليوتيوب حليته وقت اللي فيسبوك قال الزبي ما عادش عندك الحق تبارتاجي فيديوهات والزبي، فهمت؟ وبعد رجعني ما عادش نهبط، تزايد من جيبي انا زبي، فهمت؟ تي فلوس صغار يا زبي، معناتها يجوني ضيفان ولا حاجة ولا ما لازم نفرح بيهم. التوانسة في بعضنا كذا، العباد تجيب معاهم بحاجة في يديهم كذا، ماهوش نقعدوا زاد فما tournée فما حاجة، فهمت؟ الشهرة متاع الزب هذه عندها des effets négatifs و des effets positifs. ال négatif نحمل في السبان وحدي 60 mille vues ولا ما يهمش الزبي، انا ضميري نرقد وحدي في الفرش. بعد انا نقعد نتنايك انا ضميري وحدي الزبي للصباح، اش عملت البارح؟ خريت فيه كذا زبي، سبيت شي فلان، عملت شي، غلطت شي، فهمت؟ سبيت شي ربي، قعدت كان نايك انا ضميري وحدي يا زبي en fin de compte. وبعد يخرج لي واحد clash، انو clash يا زبي؟ فاش نبيع انا يا زبي؟ تقول زبي clash؟ عنا ويو، عملنا جمعية متاع ويو، شيخين مع بعضنا، اربع كعبات على الفيسبوك. يا ودي ايش نقول لك، فما 60 mille vues، 40 mille vues، انت شوف قداش من j'aime تلقى، ما تفوتش 3000 j'aime. هكا c'est un petit groupe fermé، الاخرين par curiosité يتفرج. Je ne suis pas une star. انا من ديما نعمل في les vidéos من لوت عمناول، اسالوا اصحابي القدم، فهمت؟ نقسم طرف اللحم، اعمل روحي نعمل في كريب، نحكي حكايه، فهمت؟ نفدلك هكك، c'est tout. ورحمة بابا في قبره لان نحبك ناوي نعمل buzz ولا زبي. نقول لكم كان جات فلوس مرحبا بهم. اخي شبيني مهبول ما نحب نصور فلوس؟ ما فما حتى شيء يا زبي. معناتها نقصوا اللي الاربع كعبات اللي مغيرين بالفارغ، خاصة من البلاد زاد اربع كعبات، الاخرين لاهين يخدموا، فهمت؟ على رواح ربيع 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 ولا مليون، منين مليونير؟ من زكك مليونير يا الزبي. يا الاربع دجاجات هونا ما هونا يرعاو الزبي قدامك الفرج، فما حتى شيء، فهمت؟ هوني المشوى سكرت، saison فات، الزوزة الورق طاح الزبي، ما فما حتى شيء يا الزبي، ما فما شيء. قاعد وحدي الزبي النيك، عندي مشكلة مع البير، هذيك حاجة مني من وصحة بدني أنا نحكم فيها، فهمت؟ وإن شاء الله ربي يسامحني كان أنا نهار غلطت ولا عملت الشر الزبي. أما أنت بعد زبي تمنى لي في الموت، اش بيك تمنى في الموت الصغار؟ اش بيك الزبي؟ في حيوان ما يعملهاش الزبي، فهمت؟ ما يتمناش الغير الزبي. كان نقعد نيك ويزيو قالوا clash clash فلان وفلتان، دبر موضوع اخر يا زبي. تحب تضحك على العباد الاخرين ولا هذا يضحك عليك ولا كذا، ناقص معناتها ريق بارد يا زبي، والله ريق بارد، فهمت؟ شوفوا مواضيع اخرى، مش شد واحد وتحبوا تنيكولوا بوه. تحب تعمل buzz، عاريت سروالك، طيح سروالك وحط صبعك في الزكم، احتمال تعمل شي buzz. هيا وي.